بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Bon, نحن en période de préparation تو. Bon, فوز OK, peut-être معناها كل ماتش معناها تربحوا حتى ولو يكون معناها amical ولا ما عندوش اهمية كبيره، ديما الانتصار ديما يخلي هكا شوية معناها المعنويات او الاجواء بين اللاعبين تكون خير. ولكن هو c'est un match de préparation comme tous les matchs, match programmé من depuis تقريبا un mois et demi. هو تكمل العمل اللي قاعدين نخدموا فيه، que ce soit البدني او الذهني او التكتيكي. Donc البارح bon شفنا الاولاد ممكن شفناهم خير على خاطر بدينا في شوية في لانه قربنا لل championnat، مازال 2 semaines ولا même pas معناها ال championnat. Donc بدينا في ال courbe، هبطنا ال courbe شويه، بدينا في l'affûtage، بدات معناها ثم شوية انتعاشه نوعا ما. معناها مازلنا كي بدينا، مازلنا ما بديناش مع l'affûtage صحيح. Donc البارح كان لعبنا على ارضية ميدان ممتازة بالمناسبه، معناها تحية احترام كبيرة وبارك الله فيهم الناس اللي ساهرين على الملعب، لانه لعبنا في ملعب معناها على الارضية نحكي انا، ملعب جميل وجميل جدا. Donc c'est un match ولقينا شفنا forme نتاع بعض اللاعبين، شفنا زاد ال placement نتاعنا، لقينا les repères، peut-être بدينا نخرجوا les repères نتاعنا tactiques اللي متعودين بهم. عملنا جربنا حاجة ثانية في ال deuxième mi-temps كيف كيف في الوقفة نتاعنا. Donc وهذوما مجعولين les matchs amicaux. Bon, بعد الفوز والخسارة donc ما همش importants. L'essentiel le jour J هو معناها في ال départ تاع ال championnat نكونوا نحن حاضرين باش ننطلقوا، هذا المهم. والله هو اللقاء باش يكون بالطبيعة قبل باسبوع تقريبا. On va essayer معناها باش نقربوا اكثر للمجموعة اللي باش تلعب، ماهيش 100% ولكن باش نقربوا اكثر للمجموعة اللي تلعب، باش نقربوا اكثر زاده الكيفية اللي باش نلعبوا بها. معناها نكملوا في العمل اللي وضعناه من الاول ونحاولوا معناها نعطيو اكثر temps de jeu للمجموعة اللي normalement هو مازال بكري، معناها اسبوع كامل على المباراة الاولى، ولا normalement نعطيو اكثر temps de jeu للمجموعة ال 14 او 15 لاعب اللي باش يكونوا على الاقل في انطلاق الموسم، باش يكونوا هما الاقرب معناها باش يكونوا موجودين في التشكيله. اي الحمد لله، معناها على الاقل اليوم ان شاء الله ربي بقى علينا الستر. Donc عملنا préparation قوية شويه، معناها كانت intense على الملاعبيه، peut-être ماهمش متعودين شوية بالخدمة اللي خدمناها، ولكن كانت intense الحمد لله. On n'a pas معناها الحاجة ال positive و très positive، اولا التجاوب نتاع اللاعبين، l'investissement اللي عملوه في les entraînements وال sacrifice اللي عملوه، و زاد خروجنا الى حد الان على الاقل من غير اصابات على الاقل عضلية كبيره. معناها الحمد لله des petits bobos، contractures، يعني ما عندناش حاجة كبيره، 2 jours 3 jours hop نلقاوهم مع المجموعه، وهذا عادي جدا باش يكون معناها في ال préparation. Donc ان شاء الله باش يكونوا موجودين معنا. Donc demain، à partir de demain on va récupérer، معناها نبدا بالواحد بالواحد ان شاء الله. Donc d'ici ممكن le match de ماغرا normalement on aura tout le groupe تحت الذمة نتاعنا، ولكن تحت التصرف نتاعنا. ولكن بالطبيعة نحن نخيروا اذا كان يبدا مازال كي يرجع مثلا نخيروه انه خليه نزيدوا نعطيو اكثر وقت. ولكن الناس الكل لاباس، ما عندناش des blessures اللي مده الغياب نتاعها باش تكون طويلة برشا، ماركة 2 jours 3 jours، des petits bobos نتاع préparation، وهذا هو المهم في الحكاية الكل. والله ça va بالنسبة ما نعرفش نقيم المحل بالنسبه، ولكن الفريق شفناه بدا، معناها كنا فريق هو هو نفسه تقريبا نتاع الموسم الفارط، فريق دعمناه بزوز ثلاثة لاعبين. Donc les automatismes الحمد لله موجودين. Donc خدمنا اكثر بدنيا، خدمنا اكثر معناها على charge physique. من بعد وقت اللي بدينا نعملوا في شوية هكايا نطيحوا في ال rythme quoi، معناها entre parenthèses معناها بدينا في l'affûtage صغير معناها. Donc شفنا الماتش هذا كان خير من الماتشات الاخرين، ولو انه على مستوى خلقان الفرص وعلى مستوى معناها الهجومي في الماتشات الاخرين كنا كيف كيف كيما هذا كيما الماتش، ولكن الماتش هذا كان اكثر تجسيم لانه كان ثم راحة نتاع ملاعبيه بدات تتنفس، معناها نقولوا نحن بلغه الكورة بدا يخفوا في الملعب لانه نقصنا شوية الحمل. قربنا ال championnat بالطبيعة نقصوا في الحمل. Donc النسبة نتاعنا كما الفرق الكل، ولكن تعرف الملاعبيه معناها الفرق ما تلقى الجاهزيه نتاعها معناها الكل تقريبا بعد 9 اشهر اليوم او 10 اشهر معناها دون لعب مباريات وتمارين متقطعه. Donc باش تلقى النسق وتلقى ال rythme كان ما نتخيل انا à partir de cinquième sixième journée، معناها les équipes الكل نحكي championnat نتاع l'Algérie الكل ما تلقى ال rythme نتاعها الا من بعد cinquième sixième journée. ولكن نحن كما الفرق الكل مطالبه ونحن مطالبين بالذات، نحن مطالبين باش نبداو من المقابلة الاولى. Donc ان شاء الله نكونوا حاضرين. نحبوا على نتيجة ايجابيه، وان شاء الله باش نجيبوا نتيجة ايجابية ان شاء الله. يعني انت كي تعمل préparation، عملنا préparation طويلة هذه، ما في ما donc tu peux pas préparer pour 10 matchs ولا pour 38 ماتش ولا pour deux poules ولا pour poule واحده. نحن on est prêt، معناها عملنا préparation، عندنا 2 mois تقريبا presque، donc عملنا préparation الملاعبين الكل اللي فيها هي ال championnat وفيها Coupe d'Afrique وفيها la Coupe de l'Algérie. donc اذا كان مشينا بال système هذايا، معناها اللي مجموعة واحدة و aller-retour كيما تو prévu بال calendrier الموجوده، نحن on est prêt. donc واذا كان ثم زاد deux poules وفيها بلاي اوف فيها واحد زاد، on est prêt. donc جربت انا التجربة هذه في تونس، لعبت في deux reprises، معناها لعبنا في avec deux poules، معناها معاهم البلاي اوف. معناها اللي باش يصير مرحبا، معناها donc l'essentiel يبدا نحاولوا باش نكونوا مع الناس الكل chances égales، باش نلعبوا ال championnat chances égales. جمهورنا توحشناه، تشوف ما دارش فارغ كيما هكا، توحشناه والله، توحشناه بالحق. انا نحكي انا، هذا c'est un sentiment راهو واحد معناها spontané نقول فيه، انا توحشت ال terrain نكون معناها حتى كيف ال championnat بالنسبة لي انا من غير جمهور ستيف ما فماش charme كبيره. donc ان شاء الله في اقرب وقت، ان شاء الله ربي يرفع عنا الوباء هذايا والمرض هذايا، ويربي يشفي ويعفي جميع المرضى ان شاء الله، وجميع الامه الاسلامية وجميع العالم الكل، وترجع لنا جمهورنا، ترجع الجو نتاعنا ان شاء الله.